يسعد اوقاتكم يا احلى عالم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير وانتم عم تشوفوا الدنيا. فيديو اليوم مثل ما شفتوا العنوان رح نحكي عن عزيمة ابو عمر الدمشقي اللي سواها يوم الجمعة. بس قبل ما نبلش بالفيديو حطوا لايك، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس، وهلا خلونا نبلش بالفيديو. Make the ground shake. okay حبايب القلب، هلا اول شي خلينا نفوت نشوف شو عمل بالبداية لحتى وصلنا لهي المرحلة. أكبر عزيمة لأهل سوريا، لأهلنا من هون من مسجد بني أمية. الله يسعد لي إياكم يا رب ب10 الشهر إن شاء الله، مو يوم الجمعة هاد، يوم الجمعة اللي بعده بإذن الله تعالى رح يكون أهل سوريا كلياتهم مدعوين إن شاء الله. رح تكون العزيمة هون في مسجد بني أمية إن شاء الله. رح نذبح الخواريف ونجهز الحلال، وبنتمنى الكل يلبوا الدعوة. أهلا وسهلا فيكم بمناسبة النصر، بمناسبة راس السنة الجديدة إن شاء الله اللي حتكون سنة خير، سنة بركة، سنة فتح ونصر إن شاء الله. الله يختار الخير لهالبلاد والعباد، والسلام عليكم. okay حبايب القلب، هلا من بعد ما ساوى هي العزيمة واعلن عنها الكل تقريبا جهز حاله فعليا، لانه عزم سوريا كلياتها، وفعليا الكل جهز حاله لحتى يروح على العزيمة اللي هو حكى عنها. خلينا نشوف شو عمل بفيديو تاني. يا شباب، بسم الله والله أكبر، بسم الله والله أكبر. وين؟ بس بكفي لهون مشان ما ناكلهم طبعا. هلا هون ذبح الخواريف واعلن محمد ماجيك، وهو اعلنوا انه خلص بشكل رسمي باذن الله هي العزيمه ب10 الشهر. تمام. بعد ما طلع بفيديو عم يقول اي حدا بيقدر يساعد بحلال او باي شيء لا يبخل علينا. خلينا نشوف لما وصلوا الحلال شو صار. يلي بحبك يا شام مو من شيمته الاستسلام، بدها مال المال بيحضر، بدها رجال الكل استنفر، وإن ما كبرت ما رح تصغر، وحياة عيونك يا شام. هلا من هي الناحية هلا هو تقريبا لازم يكون منسق مع الدولة الجديدة انه انا بدي اعمل عزيمة والعزيمة حتكون كبيرة. تمام. خلونا نحضر، خلونا نحضر نشوف قبل بالنهار شو نشر. جاهزين يا شباب؟ جاهزين. الله الله حي الرب الواحد، يا رب يا رب، الله الله حي الرب الواحد، حي الله الله. شام الملفوف بجامع وكنايس، الله الله الله، توحيد الرب عرسان وعرايس، الله الله الله. شام الملفوف بجامع وكنايس. مهما غاب الحق بيرجع، مهما غاب الحق بيرجع، والكلام الباطل عالحر بيوجع، والظلم والظلم عمره قليل. غالية غالية يا عيون بتدمع. من بعد هذا الفيديو اللي نشره هو تقريبا وصار يوم الجمعة، العالم فعليا كانت العالم القتل. انا نزلت لحتى اصور، بس انه بدي يعني نازل اصور انا فعليا. تمام. تشوف الاجواء وشوف الشعب كيف يكون فرحان بالنصر، ومنه كمان بنصلي صلاة الجمعة بالجامع. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love. for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free. فعليا قعدت تقريبا بما يعادل ربع ساعة لقدرت وصل للساحة تبع الباب، طلع الباب مسكر. تمام، وشوفوا كمية العالم اللي موجودة عند الباب. تبلغ السماء، تبلغ السماء، موطني موطني. من بعدها قررنا أنا والشباب اللي معي نطلع من هالساحة، كمان تعذبنا لحتى قدرنا نطلع، لأنه فعليا إذا بيصير غلطة صغيرة فعليا رحت فيها. يعني ما كان في تنظيم 100%، يعني عم يسكب ويغلفوا ويعطوا الأكل، يسكبوا ويغلفوا ويعطوا الأكل. طب ليش أنت مالك طابخ من الأساس ومجهز الوجبات؟ أي حدا بده ينزل دغري بتناول، دغري بتناوله. هذا غلط، هذا فعليا غلط 100% غلط. شوف العجقة يلي لما وصلت أنا على باب الحمدية. والله العظيم كان يوم الجمعة تقريبا عشقة بعشقة بعشقة بعشقة. والله يرحم اللي راحوا، الله يصبر قلوب كل الأمهات اللي راحوا، ويعافي الجرحى اللي ضرروا. يعني هلا أنا بتذكر إنه كان في عالم كبار بالعمر، وفي عالم جايبة معاها أولاد صغار، وعالم جاي معاها بيبي. طب يعني ما بعرف شو لازم أحكي، بس عن جد لو كان في تنظيم كان في يمكن مشي الحال. وبس حبايب القلبي، لهون بكون أنا وصلت لنهاية الفيديو. إذا عجبكم الفيديو حطوا لي لايك واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس. وهلا وبشوفكم إن شاء الله فيديو جديد. سلام. وعيشنا المنكدة لا نريد بل نعيد مجدنا التالي، مجدنا التالي.